عندي بيس أجنبية نحكي بها طليانية، ما عنديش بيس تونسية. كنت حارق للطليان. أنا كنت نعيش في إيطاليا. هذا جانب ما حكيتلناش عليه. خش على مرة جاي. عندك برشا من اللي روحت من ايطاليا. نمشي ونجي، عندي إقامة طليانية. عندك اقامه طليانيه وتمشي وتجي وتلم في البلاستيك. نم البلاستيك عادي، حتى في إيطاليا نم البلاستيك زاد. الشخص هذا قال لك عندي الاقامه الطليانيه ونمشي ونجي على ايطاليا ونلم في الدبابز وشوف معناها شنو رايك فيه؟ عندي حتى رأي بصراحة أنا كنت نسمع فيه، أنا نعرفه لهنا في السوق اللي مسيب نخدم لهنا، أما كي يقول لي عندي إقامة وندير شنيا ويصور دينار و2000 ويمشي ويجي على إيطاليا يلم بلاستيك غادي وهنا بصراحة. قال لك حتى غادي يلم في البلاستيك. يا ودي أنا مع كامل احتراماتي ليه بصراحة يكسب. بصراحة نقولها له في وجهه، مش معناه لا عنده إقامة لا حتى شيء، هذا إنسان ضارب في راسه مريض ولا حاجة كي عنده إعاقة ذهنية، وإلا قاعد يفهمني يبص علينا وكهو. قال لك تكذب. باش ترد عليه؟ ورينا الإقامة. عندك الإقامة في جيبك؟ علاش ما نوريلكش لا الإقامة ورينا نتاعي؟ خليني نفهم أنا. معناتها أنت معناتها ما لهنا فهمت. ظلمتني. مش حكمت ظلمت. على بشر ما تعرفوش. يا ودي مش حكمت عليك على حسب الوضعية اللي أنا نرى فيك وترى بيطاولي عنده إقامة في إيطاليا والعباد تبكي عليه والملاوعة تحت القناط. العباد تبات البرا في إيطاليا. إيطاليا. العباد ما نقدش باش تاكل. في إيطاليا. كذا منهم غاديك واللي تحكي عليه الدولة الإيطاليانية ما تعطيش فلوس، ما تعطيش يا ودي فلوس. ليه أموال عباد علاش تحرق؟ تسافر بها بركة كهو. ما سماش إقامة تسافر بها، يا ودي مقيم حاجة والفيزا حاجة. فهمني؟ الإقامة حاجة، مقيم معناها أنت مقيم عندك اوراق اللي تعيش في إيطاليا، والفيزا ذيك باش تسافر بها. اللي معناها هنا صاحبي أنت مناقش حسب قدرك، مانيش معناها راني قصدك أنت، نحكي على الموضوع اللي حكيته أنت أحول علق. مع كامل تورينا الإقامة وتثبت كل شيء؟ لا ما نوريش. طلعني أنا حماس قدام العباد. طلعني انا كذاب، انا قلت انت حاشاك نسيت ورينا انت الاقامه. حاشاك خلينا نولي نندب فيهم، كان واحد عنده الاقامه والحاله هذايا سيئه صاحبي.